عيني، شنو السالفة؟ لحد الان تنور مالت كهرباء ما طالبين. عندكم الصيف كلش هواية حار، فتعال المرة تقف برا وتخبز، كلش هواية الجو حار ويتعبها. هنا انت قاعدة تخلينا بالبيت وتخبزين. تمام عيني، بالفي هنا الوالدة بدأت تخبز بيه، وبدينا بهالشكل هذا على مود تفتحها. اول شيء تبدي من الاطراف، يلا من الداخل، على مود ليش؟ تما يصير عندكم ثخينه الاطراف مالت الخبز وتصير كلش مو تمام. اهم شيء تخلون التنور يحمى كلش زين، لان هاي التنور فافون القياس مالته 40، يجي وياه wire وحجر حراري و plug حراري. تمام عيني، سعر مالته 30,000 ومتوفر توصيل لجميع محافظات العراق. اللي يحب يحجز يقدر على الخاص مالت التيك توك او هنا يتواصل وياي على الانستغرام، موجود، يعني يطلب التنور. شوفوا عيني، هذا التنور بعد ما حمى وصار معدل مباشرة بدأت تطلع الفقاعات، وما شاء الله استوى، والشكل مالته كلش هواية خرافي. اطلبوه ولا تتندمون، لان كلش هواية راح.